ليس هناك شيء يملأ عيني، لا الأضواء ولا الزينات ولا أجراس العيد ولا شجر الميلاد. لا يعني الشارع شيئا، لا يعنيني أي كلام يكتب فوق بطاقات الأعياد. ما يفرحني يا سيدتي، ما يفرحني أن أتكوم كالعصفور فوق بساتين الأحداب. ما يبهرني يا سيدتي، ما يبهرني أن تديني قلما من أقلام الحبر وعانقه وأنام سعيدا كالأولاد. يا صوتها لما سرى